طبعا ايه قلنا عشان بيست تصير دفتر كم ما انت تشوفه انا بس ليه لا هي فوت ما بس ليه لكن انا سيد اسمه ليه سريع سنجي دار ده عشان ده دار ده اه احمد واب تاع كان لكن انت كان فيديو بلاك ايه انا كان فيديو فوتو نہیں بنا دیا دیا فوتو نہیں بنا